موجوده في الساحلين، وبيان انتوندو تسمت عليا الحكايه هذيا، معناتها كي نبدا هزك رهبتي وقصد ربي للساحلين تعرفوني فين نبدا موجوده. عندي اون سول ادريس اللي هي قصر المعارض بالساحلين بجنب الملاحه. نعيشوا على ايقاع معرض التجهيز المنزلي. المعرض من 12 ل 22 ماي. معنا سي قيس اللحيني المدير التجاري لميديكسبو يعطيني برشا تفاصيل على المعرض هذايا. دابور مرحبا بكم، مرحبا بكل المستمعين كنوز فام. كي العاده ديما معنا في قصر المعارض بالساحل كما كنت تحكي. دونك المعرض بدا نهار 12 ماي ويتواصل حتى نهار 22 ماي. الجديد شنو ثم؟ دابور احنا على ابواب شهر رمضان المعظم، وان شاء الله يكون سنه مبروك علينا وعلى التوانسه كل الامه الاسلاميه كامله يا ربي، وان شاء الله بلادنا يصير فيها معناها السياحه تزدهر ان شاء الله بالكدا وان شاء الله معناها نشوفوا معناها تحسن الوضع الاقتصادي قبل كل شيء. عملنا ان شو كوكينغ كي سبونسوريزي بار كنوز اف ام بيان انتوندو، وانتم باش تصوروا بعد شويه باش تشوفوا معناها لي شيف اللي موجودين. طيب وكل يوم عندنا دي روسيت. لطيف انا نسخاي باش ناكلوا كهو باش تاكل باش تصوروا يوريكم لي روسيت وباش تاكل. عندنا تو سكي كونسيرن تجهيز الدار، سيتادير من البتي كروميناجي للماعون. وكذلك نعرفوا بعد رمضان ان شاء الله الشهر الفضيل باش تكون موسم العيد وثم موسم الافراح. دونك المقبلين على الزواج باش يلقاو برشا حاجات تخص تجهيز الدار، من الموبل لا مبلمون لي تيشو الكراسي الطواول. كل يوم نحلوا من 10 نتاع الصباح حتى 8 نتاع الليل. وبربي ريم نحب نذكر بحاجه، لي سبونسور نتاع الشو كوكينغ اصروا انهم باش يدخلوا الفرحه العائلات، بعض العائلات المعوزه كل يوم من غير ما يشوفهم حتى حد. ثم 3 عائلات معوزه باش يفون ريسيفوار ان لو نتاع مواد غذائيه تجيهم من عند لي سبونسور نتاع الشو كوكينغ هذايا. اليوم يعطيهم الصحه، نحب نشكرهم على البادره هذه، ولو انه قال ما تقولش ما يلزمني نقول على الاقل اون دون معناها ليكزامبل، هما يدون ليكزامبل. سي اون انيشيتيف باهيه برشا. ديما نقولوا التونسي رحمه. الحمد لله، ان شاء الله كل عام ونحن حيين بخير، وان شاء الله رمضاننا ورمضان التوانسه الكل مبروك. مالا بروفيتي باش تعملوا طلة على قصر المعارض الساحلين بجنب الملاحه. انا باش ندخل تو سويت نتفرج على الشو كوكينغ. نشكرك برشا سي قيس اللحيني المدير التجاري الميديكس. قلت لي va y avoir في المعرض لهنا un show cooking, et le show cooking consiste donc en ce qui concerne le thème اللي شفتوا انا توا هو دي بيتزا. سي دي بيتزا ولا دي ميني بيتزا. دونك معنا شيف رامي سوسي، un directeur de centre de formation professionnelle en cuisine et pâtisserie. اليوم نعملوا في une pizza napolitaine mais revisitée. Donc une pizza napolitaine revisitée. Donc à ma façon. Donc زدت حاجات. دونك كيما نورمالمون تخدم باللونشوا، نحيت لونشوا عملت لها دجاج سوتي في الموتارد والسيترون، وبعد رحيناه، وبعد خدينا ان بوافرون فير، خدينا تومات سوريز وتومات عاديه ميلونج، خدينا شويه بيرسيل، خدينا موتزاريلا. دونك البات نتاعنا سي اون بات بيتزا كيف ريفيزيتي مع لوريغون ومع المارجولين. زدنا في الصوص زاد اوريغون مارجولين وتان وكليل وزعتر يعني. ودخلنا في عطتنا الريستو كونسيبت الماشينه هذه، سي اون فاسونيزا بيتزا. وعطتنا ان فور كونفايور، ان فور كونفايور يدخل زاد البيتزا تدخل مغادي تخرج منها طايبه كيما تشوفوا. شفتها حاجه خارقه العاده. خلطت عليه لي بولي باني مازالوا كي خرجوا سخان، وهما بنان مش على خاطر الشيف طيبهم هكا هو، على خاطر لي بولي هذوما دي بولي كويستو زادا، هذاك علاش بنان وخارقين للعاده. معنا سي صابر الشاوش، مرحبا بك. il nous a préparé des bons poulets panés، واللي بولي هذوما جو رابيل سي دي بولي كويستو. دونك عطيني كيفاش فوحتهم وكيفاش البولي هذايا. شنو لاستوس؟ لاستوس سي ماريناد، فارين، فلفل احمر، فلفل اكحل، كركم، ملح، ويتخلطوا مع بعضهم الكل، فهمتني، باش يعطيوك الشابلير هذايا. لازمك الدجاج تخليه ربع ساعه معناتها في الماريناد هذايا، ومن بعد تخرجوا يبات، ما نبش بالوقت ديريكت طيبوا، يبات في الفريجيدير، ومن بعد تعاود تخرجوا. انا المحل اللي خديتهم من معناتها اللي هداوهم لي في كويستو، جو لي ريميرسي، وجو ريميرسي سي سليم برشا خاطر فرح بيا برشا في كويستو.
وانا دابيتود ما نستعمل كان بولي كويستو ريالمون. انا اون طونك فام نستعمل في داري كان نشري كان بولي كويستو. انا جوست لمحه هذه فرصه ونشكرك برشا ونشكر كنوز فام. دونك والله هذيك الحقيقه مش انديبوندامون من البوب ولا هذيك سي لا فيريتي تو تونتيير. نعرف ربي يستر. دونك نشكركم ونشكر كنوز فام على الفرصه هذه. جوست حبيت نعطي لمحه على الشركه. احنا مجمع غرايب، عندنا عدة شركات وانا نمثل شركة غرايب للتغذية اللي هو مسلخ للدواجن واللحوم البيضاء. هذه فرصة باش ندعي ونغتنمها الفرصة هذه برشا باش المواطن اللي يسمع فيها ماذا بيه معناتها يستهلك الدجاج ولا اللحوم البيضاء اللي خارجة من المسالخ. اللي خاطر احنا تو بار اكزومبل مسلخ اجري سيرتيفي ايزو 22000 و 9001. القطاع هذايا نتاع المسالخ تعب ومريض. علاش؟ من الذبح العشوائي اللي في الاحياء اللي ما تجيش فرصه ونغتنموها باش نوصيو المواطن باش خاطر هو اللي قاعد يشجع فيهم. احنا وقت تاخذ دجاجه ولا تاخذ اي منتوج من الدواجن نتاعنا اللي خارجه من المسلخ فيها تراسابيليتي، فيها شهيد، وبالتالي الشروط الصحيه متوفره ومضمونه. اما كي تشريها من الحي ولا من الاحياء الشعبيه اللي قاعد نحكي عليها المذابح العشوائيه ما عندها حتى تراسابيليتي وفيها بكلها امراض وون بلوس معبيه بالماء. تخلص المواطن يخلص في الماء، يخلص في الدجاج بسوم الماء. سكي كاركتيريز لي بولي كويستو تلقى شايح البولي تلقى شايح يتعدى في ريسوياج خاطر دو مومون اوني مسلخ دونك فما ريسوياج يتعدى يقعد بالنص نهار كامل وهو يشيح بطريقه علميه بطبيعه الحال. هذاك الصحي. حتى اللحم العلوش احنا نقولوا ريت حتى كي نذبحوه نشيحوه ديجا نحطوه يرتاح يشيح مش نشويه قد ما تخليه يشيح قد ما يولي بنين خير ويولي صحي. بالضبط. هذه فرصه. احنا تو عندنا ستان في معرض الساحلين بجنب الملاحه باش نحاولوا نقربوا للمواطن ونفسروا له باش نذوقوا توا. تكلم انت وقول جمل طويله برشا على كويستو خنذوق انا توا باش ناكل بولي كويستو. فما ستون ما نجمناش نتعداو بحذاه وهكا وما نقفوش بصراحه ما نعملوش اسكال على خاطر ستون ساعه يجبدك الاسم نتاعو اسمه اوريجينال سان ستون غورزا. وكي حكيت مع سي قيس المدلل قال لي الدلال قيس الدلال مدلل انت زاد راهو مدللنا احنا زاد معاك. كي حكيت شويه مع سي قيس الدلال قال لي لوريجين نتاع الاسم هذايا غورزا. دونك الليله ان شاء الله نعمل عليه ريشيرش على الانترنت وجانفيت لي كوريو الكل اللي يسمعوا فيا وعندهم شويه هكا رغبه في المعرفه باش يلوجوا على غورزا شنو معناها. ابارامون سي اون فيل انتيري كيما بومبي معناها المدينه اللي غرقت تحت البركان في ايطاليا. لهنا موجوده بين القلعه والقلعه الصغيره. بون سي هيستوريك حاجه شلبيه الوسلاتي عمرها ما شاء الله 92 سنه. اللهم صل على النبي. باش نحكي لكم على الزين وعلى الوهره وعلى الذاكره وعلى اللسان اللي يغزل الحرير. يا سيدي المراه هذيا ان شاء الله نعيشوا قدها وان شاء الله ربي يطول في عمرنا قدها. قالت لي بلايتي باش نتكلم معاك كان الذاكره صحيحه. قلت لها انا يا حاجه كي نخرج من بيرويا ما نعرفش كرهبتي وين خليتها في السوسول ولا قدام الباب. السر هو ماكلتك البنينه يظهر لي لا شلبيه. عسلامه مرحبا بك. وبيك تكمل. يعيشك. في بالك اللي انت مراه مزيانه على الاخر. عندني جاني الزينه وقعدت بحذاك ربيع ساعه ولا دريجين تفرهدت على الاخر على الاخر. الحمد لله حلقات فرهدت. يعيشك ربي يطول عمرك. حكيت لي على المطبقه. احنا نستناو باش ناكلوا المطبقه. اعطينا الروسيت نتاع المطبقه. برشا ناس يحبوا يعملوها في رمضان. لحم مفروم وبصل وفلفل وهريسه ومعدنوس قواعد هذيك هي شنو. ونعمل الورقه هذيك نتاع الخبز. ورقه سميد. ايه تلفها كيما البريك تلفها. لا ايه تحلها كي ورقه البريك وتتنالها. انا شربوني اللاقمي ربي يهديهم جماعه الكل. صوروني في الاوف غدوه مش تلقاوني حالتي حليله بالحق. راني ما نحبوش اللاقمي ما نحبوش. معناها نحترم كل ما هو تراث عندكم في غورزا. قال اللاقمي لا يا حاجه ما نجمش اللاقمي والله لا نجم. والله يا حاجه والله فرهدك كانش والله. وشنو فوائد اللاقمي يا اسمك؟ لوج في جوجل لوج. ناخذ البولي بالشابلور والدسير لاقمي. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. ما فهمتش شنو ما نفع اللاقمي انا يا حاجه. لا باهي منفع حتى المعده والله باهي.
انا نحب نقول للناس كان ما كملتش الساعه الثانيه افهموا راني فطرت قال اعطوني مطبقه وقالوا لي عدي باللاقمي سي بون معناها راني ما عادش متذكره حتى انا في انا راديو قاعده نخدم. انا نستدعى الناس الكل باش يجيو للستون تاع قيس الدلال، باش يجيو للستون غورزا بحث الحاجه شلبال وسلاتي، خاطر يعملوا فيه مطبقه بنينه وعندهم خبز طابونه بنين، يجيو كولوا المطبقه بالحق ذوقوها بنينه برشا. مدام مفيده ومدام مبروكه يعطيهم الصحه. قبل ما نختم ليميسيون نتاعنا اليوم معنا مدام ليلى الحياني مديره المعرض، نحب نقول لها برافو يعطيك الصحه ساعه على المعرض هذا، على الفكره اوريجينال عجبتني. المعرض فيه كل ما يخص تحضير رمضان، معناها مش العاده نعرفوا اللي نخدموا معرض رمضان، المره هذه عملنا معرض معناها تحضير سيدي رمضان ان شاء الله. دونك فيه كل ما تستحقوا العائله التونسيه والمراه التونسيه من طاولتها، من الاواني للناب لبسه رمضان، كيف تحب تبدل بيت القعاد نتاعها، تحب اي حاجه اللي تهمها في سيدي رمضان خاصة. زاد كيف عملنا توت ان بافيون للعرايس اللي ما بحكم ليله 27 نعرفوا نهزوا الموسم وكل، دونك اللي باش يعرسوا الكل ينجموا زاد يجيو بحذنا، فما برشا حاجات ينجموا يقدموها هدايا للخطيبات نتاعهم مناسبة الموسم ان شاء الله. فوالا المعرض التجهيز المنزلي، بون احنا قلنا اللي التيم نتاعو هو اسونسيالمون راهو معناتها توت اون رابور اتخوا افيك لو موا دو رمضان، تنجموا تلقاو كل شيء كل ما يخص رمضان في المعرض هذايا. اخلطوا على لي شو كوكينغ بالحق باش تذوقوا حاجات بنان على الاخر، تاخذوا اهم حاجه الغوسيت نتاع البولي البانيه فريمون بنين. خذيت انا الغوسيت ومانيش نعطيها لكم، علاش مانيش نعطيها لكم باش تجيو